بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. الله بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق الله